نشرت صحيفة المصري في عددها صادر الاثنين خبرا عنوانه: الشرطة ومسلحون وعدد من أهالي المحلة يفضون مسيرة لأنصار مرسي مساء الأحد. في متن الخبر قالت الصحيفة إن قوات الشرطة مع مسلحين وعدد من الأهالي قاموا بمطاردة مسيرة لأنصار الرئيس المعزول محمد مرسي في مدينة المحلة الكبرى بمحافظة الغربية، ما أدى إلى فضها، فيما ألقت الشرطة القبض على اثنين قالت إنهما من منظمي المسيرة، ولم تفصح الصحيفة عن هوية المسلحين. طبعا هذا الخبر كان في المصري اليوم. الخبر ده ليه دلاله مهمه جدا. يعني حاله الطوارئ اللي اتكلم عليها الدكتور عمرو، تمام، ان هي بتستخدم فقط في السلاح. ادي الشرطه اللي بتطبق حاله الطوارئ، تمام، موجود مسلحين جنبيها. ودي جريده المصري اليوم المدافعه عن الانقلاب، كويس، والمؤيده للانقلاب، تمام، وبتتكلم مسلحين.